السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ بخير؟ لاباس عليكم؟ هانيين؟ كنتمنى تكونوا بخير البنات. اليوم ما نطولش عليكم الفيديو، هنا غنحضر معكم هذا المسمن البنات، كيجي رائع زوين بطريقة بسيطة بحشوه اقتصادية، كاع اللي عنده غيديروا، اللي ما عندوش غيديروا. المهم بلا كفته بلا صدر تعبيبي بالخضر عامر. كنتمنى الدراري الصغار ياكلوا كلشي، المهم كيجي زوين، طريقه بسيطة هكا، حشوه اقتصادية، كلشي الناس يديروه، اللي ما عندوش يديروا. كاع الناس مثلا اللي ما عندوش باش يجيب الكفتة ولا بغاش يدير الصدر ولا ما بغاش يدير هادشي، راه غادي يدير غير هاد الخضر زوينة، كتجي زوينة هكا بحشوه بطريقة بسيطة. عندنا البنات هنايا العجينة بعد ما عجناها، عندنا الفينو، عندنا ال force، هنا الحشوه، عندنا هنايا القرعة courgette، عندنا هنايا خيزو، عندنا البصله، الفلفله ملونة. هنا البنات المهم بعد ما قدرت داكشي حكيته هنايا وقطعته قاديته، درت شوية سكينجبير، معلقه ديال الابزار، فلفله، عندنا هنايا فلفله حمراء، شوية الزيت. المهم البنات هنا الحشوه ديالنا غادي نخليوها طيب على عافية مهيله. العجينة ديالنا بعد ما ارتاحت هنايا حساب 4 دقائق، هنايا العجينة كترتاح، كدوزو تقطعوها باش تعطيكم الطوع. هنا العجينة المهم ماشي تعجنوها وتسمنوها، تخليوها واحد 4 دقائق العجينة تعطي الطوع هذا باش تدوزو تقطعوا. هنا ندوز نشكل العجينة ديالي كلها هنايا كويرات صغار، وغنغطيها هنا بالسلوفان، وندوز من بعد نبدا نقرص ونعمر كما كتشوفوا معايا. وكنتمنى الفيديو يعجبكم. هنا الحشوه ديالي بعد ما طابت غادي نخليها تتبرد، غنديرها هنا في الثلاجة ونخليها تبرد باش لا عمرت بها هنايا ما تقطعش ليا المسمن. كنتمنى الفيديو يعجبكم هنايا. المهم البنات هنا كما قلت لكم الحشوه ديالنا بعد ما طيب كنديروها في الثلاجة، نخليها ترتاح واحد 2 دقائق ولا 3 باش ما العجينة ديالنا ما تقوش ليا العجينة. ندوز للكراس هنايا. هنا راه العجينة ديالي عطات الطوع ولا ترطبه، فيما ديتوها كتمشي العجينة صافي كتجي زوينة البنات ممرقه. كندوز نقرص هنايا بالزبده والزيت باش كنسمن انا. هنا كان البنات كنشكر الناس اللي كيخليو لي كومونتيرات زوينة، كنشكر كاع البنات اللي دخلوا لقناتي واللي ما عمرو دخل لقناتي وعاود يدخل ليها، خلي بصمتو في قناتي، الله يسهل عليكم يا ربي. اللي ما عمرو دخل لقناتي خلي لي like الفيديو، ومن طبيعة الحال البصمة ديالو في قناتي، الله يسهل عليكم. اللي عنده شي امنية الله يحققها ليه في هاد العواشر يا ربي، الله يسهل عليكم كاملين كاع البنات اللي كيدخلوا يشوفوا قناتي. المهم البنات هنا كما كتشوفوا المسمن بعد ما كتقرصوه حتى يبان من الرخامه هنايا، يبان لكم رقيق هنايا، كدوزو ديروا على الشكل المسمنيه هكا تقادو كما كتشوفوا. راه ساهله، طريقه بسيطة ساهله. الا عندكم حتى الجبن بغيتو ديروه ديروه، انا ما درتوش. انا كدوزو تلوي المسمنيه هكا وتدوروه على شكل حلزونه هكا، وكيجي البنات راه كيجي مقرمش، يجي زوين هاد المسمن، صدقوني جربوه راه غادي يعجبكم، بطريقة بسيطة زعما ماشي في شي حاجة شي مواد مكلفة ولا، المهم طريقه بسيطة. هنا كما كتشوفوا البنات مع رمضان دابا كل نهار كتبغيو ديروا، فهمتوا، بعد رمضان كل نهار كتبغيو ديروا شي في شكل، كل نهار فهمتوا، كتعياو التفكير ديالكم كيوقف. هنايا البنات كنستمروا على التكراس ديال العجينة ديالنا، كنستمروا على المسمن هكا كامل حتى تكملوا المسمن كامل ديك الساعة البنات. صافي كديروه في الفران ديال الضو ولا اللي عندكم ديال الغاز ولا اللي عندكم. المهم انا طيبته في الفران ديال الضو. هنا كتستمروا على المسمن كامل بهذه الطريقة، كتسرحوا المسمنيه طريقه ساهله، كتسرحوا المسمنيه هكا تلووه وكيجي البنات خطير، كيجي زوين، كنتمنى تجربوه. المهم هنا انا غنستمر على المسمن ديالي كامل نعمرو بهذا الشكل، وكنتمنى هنايا يعجبكم الطريقة ديال المسمن. هنا البنات انا عمرته كما قلت لكم غير بالخضر، الا عندكم بالجبن وعندكم بغيتو ديروه تضيفوه فيه راه كيجي كيزيد زوين ثاني. انا عمرته هنا بالخضر باش كياكلوا من الدراري الصغار اللي ما كياكلوش الخضرة كياكلوها هنا في المسمن. كنتمنى هاد الطريقة ديال المسمن ديالي تكون عجبتكم، وإلا عجبتكم كما قلت لكم like الفيديو، واللي ما بقى abonné ش في قناتي تابونا. هنا البنات هذا هو الشكل ديال المسمن ديالنا كيفاش جا البنات، رائع، جا مكرمل. كيتقرمش، فيه التقرميشه خطيرة البنات، جا زوين والله البنات اللي جربوه الا جا خطير. المهم هنا البنات انا هنا نقطع معكم مسمنيه تشوفوا، ولكن البنات راه سخون هنايا، راه ما نقدرش نقطع معكم، حرقني هنا المسمن سخون. عرفتوا البنات راه شنو سخون، الا خرجتو من الفران شديتها بيدي ما قدرتش كاع نحط على يدي، سخون. كنتمنى البنات الفيديو يعجبكم، وهنايا بسلامه عليكم فيديو اخر.